تقوم بعض الحوامل بكثير من الأمور التي تضر بصحة جنينها ولا تدرك ذلك، مما يعرضها لكثير من المشاكل الصحية. شرب كميات كبيرة من القهوة، إذ يعتبر الكافيين مضرا للبول، واستهلاكه يسبب ارتفاعا في ضغط الدم ومعدل ضربات القلب بسبب إمكانية عبور الكافيين للمشيمة. رغم أن التدخين ضار للحامل والطفل، فإن التدخين السلبي بالتواجد قرب المدخنين أكثر سوءًا، ويحمل الكثير من المواد الكيميائية التي قد تؤثر على سلوكيات الطفل. يجب على الحامل أن تتجنب تنظيف فضلات القطط الأليفة المنزلية، لأنها تحمل طفيليات تتسبب بعدة أمراض. ويجب على المرأة الحامل أيضا تجنب الوقوف أو الجلوس لفترات طويلة، والابتعاد عن كل ما يسبب التوتر والضغط النفسي. كما لا يفضل أن تنام المرأة الحامل على ظهرها خلال فترة الحمل، لأن هذا يسبب الضغط على الأوعية الدموية، فينتج عنه ضيق في التنفس وانخفاض في ضغط الدم.